قبل ما ابدا الفيديو عاوز اقول لكم اللي انا جايب لكم ملخص جامد جدا، فيديو نار ودمار شامل، خصوصا بعد ما شفت منكم التفاعل الاسطوري على الموسم الاول من وان بيس. وواضح انكم استمتعتوا بالمغامره مع لوفي والطاقم بتاعه، فاستعدوا لان الموسم الثاني اقوى وامتع ومليان لحظات هتخليك تعيش جوه الانمي بكل تفاصيله. وعشان ما اطولش عليكم تعالوا بينا نكمل الحكايه. لو ما شفتش الموسم اللي فات من وان بيس فروح شوفوا الاول. في الموسم الاول من وان بيس بدانا رحلتنا مع مانكي دي لوفي اللي قرر يحقق حلمه ويصبح ملك القراصنة. ومن اول خطوه في البحر قابلنا شخصيات لا تنسى حرفيا، اولهم زورو السياف اللي بيطرد حلمه عشان يبقى اقوى قاتل في العالم. وبعد كده بنقابل نامي اللصه الذكيه اللي عندها ماضي صعب مع القراصنة. وبعد كده بنقابل اوسو الكذاب الطيب. وبعد كده بنشوف سانجي الطباخ النبيل اللي بيقاتل برجله وبيحلم يلاقي البحر الاسطوري داخل الجراند لاين. وبعد كده الطاقم بتاعنا بيواجه معارك قويه ضد اعداء اقوياء جدا زي باجي المهرج وارلونج السمكه المتوحشه اللي خلى نامي تعيش في جحيم سنين. لكن لوفي ما استسلمش وكالعاده حول الالم لقوه وانتصر عليهم واحد تلو الاخر لحد لما الطاقم اصبح رسميا بيلقب بقراصنه قبعه القش. وقرروا يشقوا طريقهم نحو البحر العظيم في رحله نحو الجراند لاين للبحث عن الكنز الاسطوري وان بيس. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ وهل فعلا هيقدروا يلاقوا الكنز ده ولا لا؟ تعالوا بينا نكمل باقي الحكايه. المهم بقى ان الطاقم بيكمل في رحلته زي ما هو علشان يروح للجراند لاين لحد لما بيروح عند جبل كبير قوي وبتكون الرؤيه هناك صعبه والوضع صعب على الاخر. وهناك المكان ده بيكون اسمه الخط الاحمر، ولكن بيكون في هناك منطقه يقدروا يعدوا من خلالها وفعلا بينجحوا في المرور. ولكن ساعتها فجاه بيلاقوا قدامهم حوت ضخم جدا سادد عليهم الطريق، وبينجحوا انهم يوقفوا السفينه في اخر لحظه، ولكن برضه بيخبطوا في الحوت. وساعتها جزء من السفينه بينكسر فبيتعصب لوفي بشده وبيروح ضرب الحوت في عينه بعد ما بيكونوا بعد عنه، فبيتعصب الحوت وبيروح بلع السفينه. ولكن لوفي بيترمي بره السفينه وبيطلع على راس الحوت، بس الحوت بيكون هيغطس، فطبعا لوفي مش بيعرف يسبح فبيضطر ان يدخل جوه الحوت عن طريق الفتحه اللي بتبقى في راسه، واللي بتبقى فتحه غريبه قوي زي فتحه السراديب كده. وفعلا لما لوفي بيخش جواه بيلاقي نفسه في ممرات وحاجات غريبه. المهم نرجع من تاني لبقيه الطاقم اللي بيلاقي نفسهم فجاه قدام جزيره عليها بيت، وبيكونوا مستغربين الموضوع ازاي حوت جواه حاجه زي دي. ولكن في الوقت ده بيظهر ليهم اخطبوط ضخم بيكون عاوز يخلص عليهم، ولكن في اخر ثانيه بيطلع من البيت ده طلقات بتخلص على الاخطبوط وبتقتله. وبيطلع من البيت ده شخص غريب وبنعرف ان محشور هنا من فتره وعمل المنطقه دي بنفسه على انها بيت ليه. المهم بقى ان فجاه المكان بيبتدي يهتز بطريقه مرعبه، فبيقول لهم ده الحوت بيخبط في دماغه في الريد لاين. وبنكتشف ان ده بيحصل لان الحوت بيتألم، وهو بيتألم بسبب الاستاذ اللي عايش جواه، لان طول ما هو عايش جواه عمال يأثر فيه ويضر بصحته. وبيكون في باب ضخم هم لازم يخرجوا منه علشان يخرجوا من جسم الحوت ده. وفي الوقت ده بيقع العجوز في الميه اللي موجوده في بطن الحوت، واللي هي عباره عن ماده حمضيه لتكسير الاكل. فطبعا الكل كان متوقع انه يتحرق ويموت في ساعتها، ولكن في الحقيقه هو فضل عايش وراح يسبح ناحيه الباب. وفي نفس الوقت بيكون لوفي لسه في الممرات الحديديه دي، هو لكنه بيكون عمال يتمطرح يمين وشمال، وده بسبب حركات الحوت الغشيمه. لكن في نفس المكان اللي بيكون لوفي فيه بيكون في واحده اسمها ويندز داي ومعاها واحد اسمه السايد ناين، والاتنين بيكونوا بيبحثوا عن الشخص العجوز اللي بقيه الطاقم قابلوه وعاوزين يخلصوا عليه علشان يريحوا الحوت من المعاناه بتاعته. وبيكونوا بيعملوا خطه علشان يقتلوا الراجل العجوز ده، ولكن ساعتها لوفي بيكون ليه راي تاني وبيتزحلق وبيروح خابط فيهم، وكلهم بيقعوا في المكان اللي بقيه افراد الطاقم فيه. وبيقع لوفي في الحمض اللي في جسم الحوت، وطبعا بيبقى مش قادر انه يتحرك ولا يسبح بسبب التاثير الجانبي بتاع فاكهه الشيطان. فافراد الطاقم بيكونوا عاوزين يلحقوه، ولكن في الوقت ده العجوز بيهرب منهم، وده لانه بيروح داخل من الباب الكبير اللي موجود في الحوت، وبيروح لمكان معين وبيدي الحوت حقنه مسكنه علشان يبطل الحركات بتاعته دي. وبيرجع من تاني العجوز للمنطقه اللي فيها بقيه الناس وبيقول لهم انا مش هسمح لحد ان يعمل اي حاجه في الحوت بتاعي. وساعتها بنكتشف حقيقه ويندز داي والسايد ناين، وبيكونوا بيعملوا كل ده مش علشان يخلصوا من العجوز ولا حاجه، ولكن بيكونوا بيعملوا كل ده علشان يقتلوا الحوت وياخدوا لحمته وياكلوها للقريه بتاعتهم. وبيكون معاهم مدافع وبيطلقوا على بطن الحوت، ولكن العجوز بيروح يوقف الطلقات بجسمه. وساعتها لوفي بيضرب الاتنين دول، وبنكتشف ان العجوز هدفه هو حمايه الحوت. وفي الحقيقه الحوت بيقعد يعمل الحركات دي من الحزن مش من الالم، لان بقاله اكتر من 50 سنه زعلان على فراق بعض القراصنه لانه كان بيحبهم قوي. فالعجوز ده من وقت للتاني بيدي له حقنه يهديه، وبيكون الشخص ده مسمي الحوت ده باسم لابون، وبيقول لهم انا احكي لكم دلوقتي قصه الحوت لابون. وبنعرف ان الحوت ده من 50 سنه وصل المكان ده مع مجموعه من القراصنه الطيبين وكانوا بيعتنوا بيه، ولكن الهدف بتاعهم كان دخول الجراند لاين، وبالنسبه ليهم هو كان عائق، وكانوا فاكرين انه لما يكبر
يكبر هيبقى شرير. فالمهم بقى انهم سابوه في المنطقه دي قبل دخول الجراند لاين، وتحديدا عند الراجل العجوز ده لانه كان شغال في مناره في المنطقه دي. وقالوا للابون احنا 2-3 بالكتير وهنرجع تاني، ولكن السنين بتمر وهو لسه مستنيهم والى الان ما رجعوش. ومن الواضح انهم كذبوا على لابون او انهم ماتوا في الخط العظيم. ولكن العجوز بيقول انه كان بيتتبع اخبار القراصنه دول، وفي الحقيقه هم عرفوا يخرجوا من الخط العظيم ولكنهم ما رجعوش تاني علشان ياخدوا لابون. وهو حاول يفهم لابون الموضوع ده ولكن لابون رفض الكلام ده. ومن يوم ما العجوز قال له ان الناس دول مش هيرجعوا علشان ياخدوه، وهو كل يوم بيخبط راسه في الحيطه. ولوفي بيسمع القصه دي اثناء ما هم كانوا بيخرجوا من جسم الحوت عن طريق البوابه اللي هناك، فبيتعصب وبياخد الساريه بتاعت السفينه اللي اتكسرت بسبب الاحداث اللي فاتت وبيروح راشقها في ظهر الحوت وبيصيبه اصابه شديده جدا. وبتبتدي ما بينهم معركه، ولكن لوفي بيكون بيعمل كل ده لان عاوز يخرج الحوت من الميه علشان يعرف يتكلم معاه، وبيقول له من دلوقتي احنا اصحاب. وطبعا لابون بيفرح بشده، وبيروح لوفي راسم على راس لابون شعار طاقم قبعه القش. وبعد كده بيقعدوا يستعدوا للرحله، وبنشوف سيد 9 وويندزداي بيهربوا من لوفي، ولكن ساعتها بينصب البوصله بتاعتهم في سفينه لوفي، وبيجي فجاه طائر من السماء وبيرمي عليهم قنبله وبيخلص عليهم. وفي نفس الوقت ده نامي بتدخل في حاله من الصدمه، وده لان البوصله اللي معاها مش شغاله. ولكن بنكتشف من العجوز ان المكان ده مش اي بوصله تشتغل فيه، لان الجراند لاين الوضع فيه مختلف عن اي مكان تاني في البحر، يعني البوصلات مش شغاله والرياح صعب تحديد اتجاهها والكلام ده كله. ولكن في نوع معين من البوصلات اسمه بوصله الحفظ، وده بيحفظ اماكن الجزر وبيرشد الناس مش لاتجاه الشمال ولكن لاتجاه اقرب جزيره موجوده. ومن خلال اتباع البوصله دي بيفضلوا يروحوا من جزيره للتانيه لحد لما بيوصلوا لابعد مكان في الجراند لاين، وهي جزيره اسطوريه محدش دخلها غير جولد روجر. وبيكونوا خلاص هيتحركوا، لكن لوفي وسانجي بالغلط بيدمروا البوصله بتاعه الحفظ. وطبعا نامي بتكون هتصوت، ولكن العجوز بيقول لها كعربون محبه مني ليكم معايا بوصله تانيه ودي هديه ليكم. وفعلا بياخدوا البوصله التانيه، ولكن ساعتها بنكتشف ان السيد 9 ويندزداي لسه عايشين، وبيطلبوا من لوفي والطاقم بتاعه انهم ياخدوهم معاهم لجزيره ويسكي باك اللي موجوده في الخط العظيم، لان ده الموطن بتاعهم. ولكن في الاول بيكون الطاقم كله مش موافق، بس لوفي طبعا عشان طيب بيوافق وبياخدهم معاه وبيودع العجوز ولابون، وبيمشوا من المكان ده في استعدادهم لاول مغامره في الخط العظيم. وبيكمل لوفي ورجالته رحلتهم في البحر لحد لما الجو فجاه بيبتدي يتلج، وبينزل تلج من كل مكان لدرجه ان لوفي بيعمل من التلج رجل تلجي وبيقعد يلعب بيه. وبتبقى نامي مستغربه من موضوع الجو البارد ده، لان من فتره قليله قوي الجو كان لسه حر، وفجاه الجو بيبتدي يبقى فيه رياح قويه قوي. ومش كده وبس، ده كمان بيحصل برق ورعد. وساعتها سيد 9 وويندزداي بيقعدوا يقولوا لنامي ان دي طبيعه الخط العظيم، وان هي اللي مش فاهمه حاجه ولازم تركز اكتر من كده. فبتطلع البوصله تشوف ماشيين صح ولا لا، فبتكتشف كارثه كبرى. السفينه بسبب الظروف المناخيه حولت اتجاهها 180 درجه، يعني ماشيه عكس الاتجاه. فبتقول نامي للطاقم اللي حصل، وكلهم بيحاولوا يغيروا اتجاه السفينه بسرعه، لكن بيطلع قدامهم صخره كبيره وبيكونوا هيخبطوا فيها. لكن في اخر لحظه بيقدروا انهم يتفادوا جزء كبير من الصخره، بس مع ذلك بتتدمر جزء من السفينه من تحت، وبتتسرب الميه للسفينه، ولكنهم بيطلعوا يجروا علشان يحاولوا يوقفوا التسريب ده. وبعدها الرياح بتبقى اقوى من الاول لدرجه ان الشراع في جزء منه بيتقطع. بس اخيرا بعد عناء طويل جدا قدروا انهم ينجوا من الظروف الجويه الصعبه دي، وبيكونوا في طريقهم لمدينه ويسكي باك، ودي المدينه اللي منها سيد 9 وويندزداي. واول ما بيقربوا من الجزيره واللي بيكون شكلها غريب جدا وبتبقى على شكل صبار، بيطلع سيد 9 وويندزداي وبينطوا من السفينه وبيكملوا طريقهم عوم. لكن لوفي والطاقم بتاعه برضه بيقرروا انهم يقعدوا في الجزيره دي شويه علشان يشوفوا لو فيها حاجه مفيده. وده غير ان البوصله اللي معاهم لازم تقعد فتره معينه على الجزيره علشان تعرف تقول لهم الطريق الخاص باقرب جزيره بعدها. والمده اللي هتقعدها البوصله على ما تحدد بتبقى مختلفه، يعني احيانا ايام واحيانا ساعات وهكذا. المهم انهم بيبتدوا يتعمقوا في الجزيره اكتر وبيقربوا منها، ولكن بيكون في ضباب في كل مكان، بس بيكون في ناس بتراقب السفينه وبيعرفوا انهم قراصنه. وبيبتدي لوفي واللي معاه ياخدوا حذرهم لانهم بيكونوا خايفين يطلع الناس دول اشرار او حتى يكونوا وحوش. لكن لما بيقربوا قوي من الجزيره بنكتشف ان الناس دي كلها بتحتفل بوصول لوفي واللي معاه، ومن الواضح انهم بيحبوا القراصنه، والكل بيكون مبسوط وبيقولوا ليهم اهلا بيكم في الخط العظيم، احنا هنا في ويسكي باك بدايه الخط العظيم. وبيرحب بيهم ايجار بوي، وده يبقى عمده المدينه، وبيقول لهم اهلا بيكم في مدينتي المشهوره بعمل الخمره والموسيقى، وبيقول لهم احنا هنعمل ليكم حفله مفيش زيها. وساعتها نامي بتقول طيب انا عاوز اخلي البوصله دي تتظبط، ولكنه بيقول لها يا ستي مش مهم الكلام الممل ده، هساعدك ما تقلقيش، ولكن تعالي بس دلوقتي نحتفل. وفعلا بيعملوا حفله كبيره وبيقعدوا ياكلوا ويشربوا فيها، وكل اهل المدينه بيكونوا فيها. ولكن من الواضح ان ايجار بوي ده وراه قصه كبيره جدا احنا مش عارفينها. المهم بقى بنشوف في نفس الوقت ده سيد 9
9 وويندزداي وهم قاعدين بيكتبوا رساله لشخص ما بيقولوا فيها انهم فشلوا في انهم يجيبوا اكل للمدينه ولكنهم نجحوا في استدراج القراصنه للجزيره، وبيحطوا الرساله دي في صندوق رسائل لقرصان ما اسمه باروك، ومن الواضح ان ده يبقى الزعيم بتاعهم. بس يا ترى مين باروك ده وعلاقته بلوفي والطاقم بتاعه؟ المهم بنكتشف ان في الحفله لوفي اكل كتير جدا لحد لما اغمى عليه، والباقي فضلوا يشربوا لحد لما بقوش في وعيهم، ودي بتبقى خطه ايجر بوي والسيد 9 وويندزداي، واللي بنكتشف ان كلهم شغالين مع بعض بالاضافه لواحده ست اسمها ماندي، وبيكونوا عاوزين يقبضوا على لوفي واللي معاه بسبب الجوائز اللي عليهم اللي ممكن تحسن من حاله المدينه الصعبه. وبتكون خطه ايجر بوي واللي معاه انهم يروحوا وياخدوا كل الحاجات المميزه على السفينه، وبعد كده يقبضوا على لوفي واللي معاه احياء، وده لان الجائزه بتنقص 30% في حاله انهم قتلوا اللي عليهم الجائزه، وفعلا بيكونوا رايحين يعملوا الخطه، ولكن ساعتها بيحصل ما هو غير متوقع. زورو بيكون لسه في كامل وعيه لانه ما دخلش في الحفله العبيطه دي، وبيقول لهم انتوا رايحين فين؟ وبنكتشف ان زورو سمع عن ايجر بوي قبل كده او المعروف باسم باروك وجماعته اللي اسمها باروك روكس، ودول مش قراصنه، دول صيادين قراصنه، وبيكون الهدف بتاعهم انهم يجيبوا القراصنه ويسلموهم في مقابل مادي، وبيستغلوا موقعهم الجغرافي، وده لان الجزيره بتاعتهم في بدايه الجراند لاين، وبيكون في الجزيره اكتر من 100 صياد، وبيكون زورو عامل حسابه وبيقول لهم انا سياف وعمر السياف ما يرخي دفاعاته، وساعتها ايجر بوي بيقول بما انك عارف كل اسراري فما فيش حل قدامك غير الموت، وهتبقى واحد من ضمن القبور اللي موجوده في الجزيره بتاعتي يا حقير. وبنكتشف ان في صباره كامله على الجزيره كلها قبور قراصنه واللي جم قبل كده هنا وماتوا على ايد ايجر بوي وعوانه، وبيأمر ايجر بوي رجالته بقتل زورو، ولكنه فجاه بيختفي، وبيكونوا خايفين بشده ومش عارفين هو راح فين، وبيقعدوا يبص عليه في كل حته، ولكن ساعتها زورو بيكشف عن مكانه فبيطلق عليه النار، ولكنه بيتفادى كل الضربات فالرصاص مش بيسيبه، وبعدها بيخلص على شويه من رجاله ايجر بوي وبيروح رايح عند ايجر بوي وبيحط السيف جنب رقبته وبيكون هيقتله، ولكن في اخر ثانيه بيكون في طلقه بندقيه هتيجي في زورو ولكنه بيتفاداها وبيطلع يهرب وبيستخبى من ايجر بوي والرجاله بتاعته، وبيقعدوا هم يبحثوا عنه في كل مكان حرفيا ومش بيلاقوه الا بعد عناء، وبيحوطوه من كل مكان وبيفضلوا يطلقوا عليه نار، ولكن زورو بيصد كل الضربات وبيبتدي يخلص عليهم واحد ورا التاني بكل سهوله، ودي بتبقى اول مره يستخدم فيها سيوفه الجديده اللي جابها، وبيكون حاسس بشعور غريب وبيكون لسه مش متعود عليهم قوي، ولكنه برضه بيكون من السهل عليه التعامل مع كل الناس دول، وبيكون في راهبه بتحاول تخدع زورو وبتقول له سيبني انا وابني احنا هنبقى خدام تحت رجليك، ولكنها في الاخر كانت عاوزه تقتله، بس زورو ما صدقهاش من الاول اصلا وبيتفادى ضربتها وبيفضل يهرب من شويه منهم ويقتل شويه منهم لحد لما بيقع تحت ايد ماندي، واللي بتمسكه وبتضربه ضربه قويه جدا، من شده الضربه الارض بتهتز، لكن في النهايه زورو بيقدر يتغلب على ماندي وبيكون ماسكها وهي عماله تعيط في ايده، وفي الاخر بيغم عليها من شده الالم، وبيكون ايجر بوي واللي معاه مش مصدقين اللي بيحصل ده ومذهولين من قوه زورو، وبيقولوا اكيد ده القائد الحقيقي مش لوفي العبيط ده اللي نايم زي العجل، وبيقرروا انهم لازم يقتلوا زورو مهما كلف الامر، وساعتها بيستعد ايجر بوي والسيد 9 ويندزداي لقتل زورو، وبنكتشف ان في ترتيب للقوه بين الناس بتوع ايجر بوي، والترتيب بيكون بالارقام، الضعيف بيكون له رقم كبير والاقوى بيكون له رقم صغير وهكذا، يعني السيد 9 ده يعتبر هو الاضعف و8 اقوى وهكذا، والسيد 9 بيكون متكبر بشده وبيقول على فكره بقى احنا اقوى بكتير من البت اللي انت لسه مخلص عليها دي، اوعى تكون فاكر انك هتكسبنا بسهوله، وساعتها المعركه بتبتدي ما بين السيد 9 وزورو، وبيكون السيد 9 معاه عصايتين حديد بيحاول ان يواجه بيهم زورو، ولكن حركات زورو بالسيف بتبقى سريعه جدا وبيبقى سيد 9 بيصدهم بالعافيه اصلا، وفي النهايه بيفضل يصد لحد لما بيتكعبل وبيقع من فوق المبنى اللي هما كانوا واقفين فيه، وبيقعد يتريق زورو على السيد 9 وبيقول ما عندهمش حد قوي ولا ايه، فبتيجي ويندزداي وبتقول انا الاقوى هنا وانا اللي اخلص عليك، وبتستخدم نوع من العطور اللي بيخلي زورو مش قادر يتحرك، واول ما زورو بيقع بتروح ويندزداي راكبه فوق طائر وبتجري ناحيه زورو عشان تقتله، ولكنها بتبقى عبيطه ومش بتعرف تتحكم في الطائر وبتاع هي كمان من فوق المبنى اللي كانوا هم عليه، وبيكون زورو مش مصدق اللي بيحصل ده وبيقول انا لو بلاعب عيال صغيره مش هيكون الموضوع بالسهوله دي، بس ساعتها بيتم اطلاق النار عليه من ايجر بوي، ولكن زورو بيتفادى الضربات وبيطلع يجري زورو من المكان وبيهرب من ايجر بوي، ولكن ساعتها السيد 9 بيجي وبيمسك زورو، وبتيجي ويندزداي وبيكون معاها لوفي وبتبقى تقتله لو زورو اتحرك، وفجاه ايجر بوي بيطلع من شعره مسدسات وبيكون هيقتل بيها زورو، وساعتها بيتم الاطلاق على زورو، ولكنه بيمسك السيد 9 وبيعمله درع بشري وبيروح حتفه على ويندزداي وبينقذ لوفي، وبيفضل ايجر بوي يطلق النار على زورو وزورو بيهرب منه وبينطلق ناحيته وبيروح ضربه في صدره بسيفه، وساعتها بقى وسط ما كل ده بيحصل بيجي السيد 5 والسيده فالنتاين، ودول طبعا من رجاله ايجر بوي، ولكن دول بيكون عندهم مشكله مع ايجر بوي وبيقعدوا يتريقوا عليه وعلى السيد 9 ويندزداي، والمشكله انهم اكتشفوا سر
من اسرار ايجر بوي، وهو ان تابع لمملكه اسمها مملكه ارابيستا. وساعتها اول لما ايجر بوي بيعرف انهم عرفوا سره بيقول انا اقسمت على حمايه المملكه، وبيطلق عليهم النيران علشان يقتلهم، ولكنهم طبعا بيفضلوا احياء وبيكونوا عاوزين يقتلوا ايجر بوي واللي معاه. وزورو بيكون سامع الكلام ده وبيقول من الواضح ان الكلام هيبتدي يولع. وكمان نامي بتبقى صحيت وسمعت الكلام ده كله وبتبقى خايفه من اللي هيحصل. وبنكتشف ان في الحقيقه جماعه باروك روكس دي مش بتاعت ايجر بوي ولا حاجه، ولكن هو كان جزء من الجماعه، والسيد فايف وفالنتاين كانوا عارفين ان في حد تسلل من مملكه ارابيستا لجوه الجماعه وهم كانوا عاوزين يمسكوه. وفي الوقت ده السيد فايف والسيده فالنتاين بيقدروا انهم يطلقوا طلقه متفجره على ايجر بوي وبيترمي في الارض من شده الضربه وبيبقى مش عارف يقوم. وبنعرف ان ويندزداي دي مش من الجماعه هي كمان، ولكن تبقى واحده من مملكه ارابيستا واسمها فيفي. وبيطلب منها ايجر بوي انها تهرب بسرعه وبيقول لها اهربي وارجعي الوطن، انت الوحيده اللي هتقدري تنقذي وطننا. ولكنها بترفض الاستسلام وبتكون هتحارب السيد فايف وفالنتاين. ولكن ساعتها السيد ناين بيقوم وبيقول لها انا هنقذك مهما كلف الثمن، وبيكون هيهاجم السيد فايف. ولكن ساعتها بيطلق عليه طلقه متفجره بيطيره في البحر اللي جنبهم من شده الانفجار. وبيكون زورو واقف يتفرج على قوه السيد فايف وبيقول من الواضح ان اقوى بكتير من اللي حاربتهم. وساعتها ايجر بوي لما بيشوف اللي بيحصل بيفضل يترجى زورو ان ينقذ فيفي من السيد فايف وفالنتاين، وده لان الاثنين عندهم فكه الشيطان. وبيقول له انت لازم تنقذها والا مملكه الابيستا العظيمه هتتدمر، وده لانها تبقى الاميره بتاعه المملكه دي. ولكن زورو بيكون رافض في الاول وبيقول انت كنت لسه عاوز تقتلني من شويه. لكن نامي بتكون موجوده وسمعت كل حاجه وبتعرض انها تنقذ الاميره في مقابل مليار بري. ولكن طبعا ايجر بوي بيقول لها انا مش هعرف اوفر ليك المبلغ ده كله، انا مجرد جندي عادي، ولكن انت لو انقذت الاميره ممكن نشوف الموضوع ده وتتناقش انت شخصيا معاها. فبتقرر نامي انها تروح تنقذها وبتحاول تقنع زورو، ولكنه بيكون مش مقتنع بالكلام ده ومتعصب من نامي. وفي وسط ما هم بيتخانقوا قدام بعض لوفي اخيرا بيصحى. المهم ان في النهايه نامي بتعرف تقنع زورو بانقاذ الاميره اللي بتبقى في الوقت ده ابتدت تهرب من المكان بالفعل بسبب ان السيد فايف وفالنتاين بيجروا وراها. وفي نفس الوقت بعد ما لوفي صحى بيكون قاعد يتجول في المدينه وبيكتشف كميه الجثث والناس المصابه وبيبقى مستغرب من اللي بيحصل. وبيفضلوا يجروا ورا فيفي وبيكونوا يحاصروها، ولكن في اخر ثانيه بتيجي ماندي وبتقول لها اهربي وانا احاول اوقفهم. وفعلا بتحاول انها تهاجم السيد فايف، ولكن هو بيكون قوي قوي وبيقدر ان يسدد لها ضربه قويه وبعدها بيفجر المكان اللي هما كانوا واقفين فيه. وساعتها بنكتشف قوه السيد فايف الحقيقيه وبيقول انا الناس بتقول لي الرجل المتفجر، وده لاني اقدر حرفيا افجر اي جزء من جسمي، وده بسبب فكهه الشيطان اللي معايا. وبنشوف في نفس الوقت فالنتاين وهي طايره في الهواء وبتقول انا معايا فكهه الوزن، واللي بتخليها انها تغير في وزن جسمها زي ما هي عاوزه، وبتبقى مخليها وزن جسمها 1 كيلو وبتطير في الهواء. ولكن فجاه بتخلي وزنها 100 كيلو وبتخبط الارض بشده، وبتكون عماله تعمل كل ده علشان تخوف فيفي. وبيقولوا ليها مفيش مجال للهرب مننا، احنا هنقتلك دلوقتي حالا. والسيد فايف بيمسك قطعه من مخاط انفه وبيطلقها عليها علشان يفجرها. القرف ده. المهم بقى بيطلق عليها القطعه دي وبيكون هيفجرها، ولكن في اخر ثانيه بيجي زورو بيصد الضربه دي وبيبعدها بعيد عن فيفي وبتنفجر بعيد عنها. وبتكون فيفي فاكره زورو جاي يقتلها، ولكنه بيطمنها وبيقول لها انه جاي ينقذها. وفي الوقت ده بنرجع تاني لنامي واللي بتبقى قاعده بتتكلم مع ايجر بوي وبتقول له هي ايه باروك روكس دي اصلا. فبيقول لها في الحقيقه دي تبقى منظمه اجراميه سريه ومحدش يعرف اعضائها مين ولا يعرفوا القائد مين اصلا، وشغاله في الاغتيال والتجسس وصيد المكافآت والاحتيال والنصب كمان. وبيكون الهدف من الجماعه دي هو خدمه القائد وبس، واللي بيكون شايف العالم الحالي عالم سيء ومش عالم مثالي، وعلشان كده هو عاوز يعمل عالم جديد يكون مثالي وهيكون هو القائد بتاعه. وكل الناس اللي بتخدمه دلوقتي ومعاه في المنظمه هيضمنوا مكان ليهم في العالم الجديد. والقائد ده صحيح محدش يعرف هو مين، ولكنهم بيقولوا ليه اسم السيد صفر. وكل لما كان الشخص الرقم بتاعه اقرب للرقم صفر كل لما كانت مكانته اعلى، يعني السيد 5 اقوى من السيد 9 وهكذا. ومن اول السيد 5 لغايه السيد صفر كلهم اقوياء بطريقه لا تصدق. وبنرجع من تاني لزورو واللي بيكون بيستعد لاقتال السيد 5 وفالنتاين في نفس الوقت. ولكن في الوقت ده بيجي من وراهم لوفي واللي بينده بصوت عالي وبيقول يا زورو انا جيت. وبيكون زورو فاكر ان لوفي جاي علشان يساعده، لكن لوفي بيكون متعصب بشده وبيقول له انا جاي عشان احاربك على اللي انت عملته. وطبعا زورو بيكون مش مصدق اللي بيحصل، وبنعرف ان سبب المعركه دي هي ان لوفي فاكر ان زورو شرير وقتل اهل المدينه بلا سبب بعد ما كانوا كرماء معاهم، وده لانه طبعا كان نايم طول الوقت ومش عارف اللي حصل. طبعا زورو بيحاول يشرح له ولكن لوفي ما كانش مهتم، وبتقوم بينه وما بين زورو معركه، ولكن زورو بيتفادى ضربه لوفي وبيروح ماسكه وحدفه على السيد 5 وفالنتاين، ومن شده الضربه بيخترقوا مبنى وبيكونوا في حاله صعبه. لكن السيد 5 بيحاول يقتل لوفي ولكن لوفي بيخلص عليه بكل سهوله، وفالنتاين بتكون طايره في الجو وعاوزه تخلص
يخلص على فيفي وزورو. وفي الوقت ده بتبقى فيفي مش مصدقه ان لوفي قدر يخلص على السيد 5 بكل سهوله. واول لما بيطلع لوفي بيكون جاي برضه عشان يقاتل زورو، وبيقول له انت السبب في اللي بيحصل ده، انت اللي قتلت الناس الطيبين. وزورو بيحاول يفهمه ايه اللي بيحصل وايه اللي فات وهو نايم، ولكن لوفي مش بيهتم. وفي الاخر زورو بيزهق من الكلام وبتقوم ما بينهم معركه هما الاثنين، وبيفضلوا يصدوا في ضربات بعض لحد لما زورو بيستخدم ضربه قويه على لوفي وهي اعصار التنين. ولكن ساعتها لوفي بيسدد ضربه قويه والاثنين بيتصابوا، ولكنهم بيقوموا بيكملوا القتال وكل واحد فيهم بياخد ضربات وبيسيب التاني. وهو ساعتها السايد 5 وفالنتاين بيقوموا من تاني وبيكونوا عاوزين يخلصوا على لوفي وزورو، وبيروح علشان يخلصوا عليهم، لكن لوفي وزورو بيتعصبوا وبيقولوا لهم مالكمش دعوه بينا، وبيسددوا ليهم ضربات قاضيه علشان يرجعوا يكملوا قتالهم تاني. وبيكونوا لسه هيكملوا قتال، ولكن بتيجي نامي في اخر ثانيه وبتوقفهم، وبتقعد نامي تتكلم مع فيفي وبتعرفها انهم بينقذوها علشان ياخدوا منها مليار بري بما انها اميره وغنيه والكلام ده كله. ولكن فيفي بتقول لها للاسف انت واخده عني فكره غلط، انا اميره بس مش غنيه. وبتبتدي تحكي ليها قصه مملكه الاباستا، وبتقول دي كانت واحده من اعظم الممالك زمان، ولكن دلوقتي فاحنا في حاله صعبه، وده لان بيتم التحكم في الشعب والتلاعب فيه بواسطه جماعه باروك. وساعتها فيفي قررت انها لازم تنقذ الدوله بتاعتها باي ثمن، وعشان كده قررت تتكلم مع ايجار بوي اللي كان واحد من الجنود بتوعها عن الموضوع ده، وكان عاوزين يعرفوا اي معلومه عن الجماعه دي والقائد السري بتاعها. وساعتها ايجار بوي اقترح انهم يبقوا جزء من الجماعه دي، وساعتها هيكونوا قريبين من القائد السري ويعرفوه. وفعلا مع الوقت قدروا انهم يعرفوا مين الشخص اللي ورا كل ده. وساعتها بيطلب لوفي منها انها تقول له مين الشخص ده، ولكنها بتبقى خايفه قوي مرعوبه انها تقول معلومه زي دي لان ممكن يقتلها ويقتلهم. ولكن بعد زن كتير عليها بتقرر انها تقول اسمه. الشخص اللي ورا كل المصايب ده هو شخص معروف باسم كروكودايل. ولكن اول ما الطاقم بيسمع الاسم ده بيكونوا مستغربين وبيقولوا احنا ما نعرفش حد بالاسم ده، وفيفي بتبقى مستغربه. وفي وسط ما هم بيتكلموا عن كروكودايل بيكون في طائر ومخلوق ما بيراقبوا لوفي واللي معاه، وبيرسموا ليهم رسمه وبيطير الطائر بالرسومات دي وهم مش بيلحقوه، وبنكتشف ان الطائر ده بيبقى واحد من جواسيس كروكودايل. فبالتالي كده لوفي وكل اللي معاه بقى على قائمه كروكودايل وبقوا مطاردين. المهم بقى ان ساعتها بيجي ايجار بوي وبيقول انا عندي خطه ممكن نعملها علشان نعرف ننقذ الاميره ونرجعها المملكه تاني. انا هبحر في البحر بالسفينه بتاعتي وهيكون معايا 3 دمى كنوع من انواع التمويه، وساعتها كروكودايل ورجالته هيجروا ورايا، وفي الوقت ده هتكون انتم رايحين على المملكه من الطريق التاني ومفيش ناس كتير بتستخدموا الطريق ده. وساعتها لوفي بيستغرب من الكلام ده وبيقول له هو كروكودايل ده قوي قوي كده علشان نفضل نعمل له في خطط ونلف وندور الكلام ده كله؟ فبيرد عليه ايجار بوي وبيقول له ايوه ده يبقى اقوى واحد من الشيتشيبوكاي السبعه، وهو كمان قرصان ولكنه معترف بيه من القانون، فبالتالي مفيش مكافاه على راسه. ولكن قبل ما يبقى واحد من القراصنه اللي معترف بيهم فكان على راسه مكافاه كبيره تقدر ب 80 مليون بري، وده معناه ان راجل خطير جدا. ولكن بالرغم من كده بيوافق لوفي على مساعده ايجار بوي وقرر ان ينفذ معاه خطته علشان ينقذ فيفي. وفعلا بيبتدي يستعد ايجار بوي وبيركب سفينته وبيبحر، ولكن بعد ما بتتحرك بثواني حرفيا بيتم تفجيرها وبتتحول لكومه من الرماد بسبب سيده ما. وطبعا اول ما لوفي بيشوف كده بيتعصب بشده وبيقرر انه لازم ينفذ وعده وينقذ فيفي مهما كلف الامر. وبيطلع لوفي جري يجيب سانجي ويوسوب اللي بيكونوا لسه نايمين، وبيطلعوا على السفينه كلهم ومعاهم فيفي علشان يبحروا. لكن هناك بيكون مستنيهم البنت اللي دمرت السفينه بتاعت ايجار بوي، وبتقعد تتكلم مع فيفي وبتقول لها انا كنت لسه بسلم على ايجار بوي من شويه. وساعتها فيفي بتتعصب بشده وبتقول يعني انت اللي قتلت ايجار بوي؟ وبيكون الكل مش عارف من دي اصلا ولا هي بتعمل ايه هنا، ولكن فيفي بتبقى عارفاها، والست دي بيبقى اسمها سانداي. ومن الواضح كده ان اسامي الناس اللي في الفرقه دي لها تراتيب معينه، يعني الترتيب الاول بالارقام زي السيد 5 والسيد 9، والترتيب الثاني بايام الاسبوع وده غالبا للسيدات بس، زي ما فيفي كان اسمها ويندزداي يعني يوم الاربع، والست دي اسمها سانداي يعني يوم الاحد، وهكذا. المهم نرجع لموضوعنا، بنكتشف كمان ان الست دي تبقى هي شريكه كروكودايل، وبسببها اكتشفت فيفي هوية كروكودايل الحقيقيه بعد ما كان مجهول بالنسبه ليها. لكن سانداي بتقول لها انا اللي خليتك تكتشفي الهويه بتاعته، انا كنت عارفه انك جاسوسه وبتتبعيني ولكن كنت سايباكي تلعبي بديلك. وساعتها سانجي ويوسف بيطلعوا اسلحتهم وبيحاوطوا سانداي، ولكن هي من غير ما تتحرك بتقدر انها تبعدهم عنها. وبعد كده بتاخد القبعه بتاعت لوفي عن بعد وبتقول له من الواضح انك قرصان قبعه القش اللي عامل مشاكل اخر فتره، ومن الواضح ان سانداي عندها فكه الشيطان هي كمان، ولكن يا ترى ايه الفكه بتاعتها؟ وساعتها بتقول لهم انا مش جايه احارب ولكن انا جايه اساعدكم، وطبعا هم مش بيكونوا مصدقينها، وبتقول لهم البوصله اللي معاكم دي بتشير لجزيره اسمها الحديقه الصغيره، ولو اخدتم الطريق بتاع البوصله دي فساعتها هتموتوا قبل ما توصلوا لالاباستا لان الطريق صعب جدا ومرعب. وبتروح مديهم بوصله تانية فيها طريق تاني بتقول انه امن وما فيهوش حد من رجاله كروكودايل
كروكودايل، وبتقول لهم لازم تاخدوا الطريق ده في حاله انكم عاوزين تفضلوا احياء. لكن لوفي بيمسك البوصله دي وبيكسرها وبيقول انا مش هثق في واحده لسه قاتله ايجر بوي بابشع الطرق الممكنه. لكن سانداي بتقول له صدقني انت هتعرف اني كنت بحاول انقذكم فيما بعد. على العموم لو انتم كملتوا في طريقكم وفضلتوا عايشين فانا اكيد هشوفكم تاني. وبتروح سانداي ماشيه من السفينه بتاعت لوفي وبتركب على ظهر سلحفاه كبيره وبتمشي بعيد. وساعتها بقى لوفي وبقيه الطاقم بتاعه بيقرروا انهم يساعدوا فيفي لاخر المشوار، وبيبتدوا في رحلتهم ناحيه جزيره الحديقه الصغيره. ووسط ما هم في رحلتهم بتفضل فيفي تتعرف على طاقم السفينه وبتبقى مستغربه ازاي لوفي على راسه 30 مليون، ده على الابيض خالص شكله مش شرير حتى. فساعتها نايمي بتقعد تحكي ليها على المغامرات بتاعت لوفي وهزم مين وكده. وفي وسط ما هم بيقولوا هزم مين بتيجي سيره مورجان اللي كان في البحريه. فساعتها لوفي بيفتكر صديقه كوبي وبيقول يا ترى هو عمل ايه دلوقتي. وبنشوف بعدها كوبي اللي بيكون نايم وبيحلم بانه بقى واحد من قاده البحريه وقعد بيحارب في مورجان وبيكون هيخسر، ولكن بيجي لوفي في اخر ثانيه وبينقذه. ووسط ما هو بيحلم اخيرا بيصحى من النوم وبيكتشف ان كل ده كان مجرد حلم. وبنعرف ان كوبي لسه شغال في البحريه وشغال عامل يعني بيمسح يكنس وهكذا. وبيكون اتعرف هناك على هيليمبو، وزي ما انتم عارفين ده ابن النقيب مورجان اللي لوفي كسبه. وهما الاثنين بيكونوا بيتعاملوا بطريقه وحشه، وده لانهم اقل رتبه واقل مكانه في قوات المارينز، يعني دول حتى مش جنود دول عمال. وكوبي بيكون شايف ان علشان يترقى في المناصب ويوصل لمنصب مهم لازم يبقى شغال بجد، وعلشان كده اي حد كان بيطلب منه حاجه كان بينفذها على طول، على عكس هيليمبو اللي بيكون مش عاجبه الشغلانه دي لانه بعد ما كان في مستوى عالي ايام ابوه ما كان شغال في البحريه دلوقتي بقى شغال عامل عمال يمسح ويكنس. وبيكون متضايق وبيقول الحقير اللي لابس قبعه قش هو السبب في كل اللي حصل لي. وساعتها بيحاول كوبي انه يهون على هيليمبو وبيقول له احنا نقدر نوصل لاعلى المراتب، ولكن هيليمبو بيكون مش مقتنع بالكلام ده. فبيحصل ما بينهم خناقه وبيكونوا واقفين فوق سطح مبنى ساعتها، فهم بيضربوا بعض بيقعوا فوق مدفع بالغلط، والمدفع بيشتغل وبيطلق قذيفه على المبنى اللي قدامه وبيدمروا بشكل كامل. وطبعا الكل بيكون عاوز يولع فيهم هما الاثنين، وكان قدامهم حلين انهم يتطردوا او يشتغلوا ببلاش في البحريه لمده 50 سنه، والغريب انهم وافقوا على الشغل ببلاش لمده 50 سنه. وبعد كده بيقعد كوبي ياكل وبيشوف اخبار عن لوفي وبيعرف ان قرب من الخط العظيم وبيكون مبسوط قوي. وبعد كده بيتكلف كوبي وهيليمبو بمهمه على متن السفينه من سفن البحريه، والسفينه دي بتكون هتوصل مورجان لمقر القوات البحريه علشان يتم محاكمته. وطبعا اول لما بيشوف هيليمبو ابوه بيكون حزين قوي وبيقعد يبكي لانه خايف عليه وخايف اصل يتم اعدامه. بس ساعتها هم في نص البحر بتيجي جنبهم سفينه تانية لواحد المفروض انه من اهم رجال البحريه وهو نائب الادميرال المشهور باسم غارب القبضه، وبيكون جاي علشان ياخد مورجان بنفسه ويسلمه للمحاكمه. ولكن غارب القبضه بيكون نايم على نفسه وحالته حاله، فبيستغل مورجان الفرصه وبيسيبه اصابه شديده جدا. وبعد كده بيحرر نفسه من القيود وبيمسك هيليمبو وبيقول اللي هيقرب مني هقطع الواد ده وارميه لسمك القرش. طبعا هيليمبو بيكون مش مصدق اللي ابوه بيعمله، وساعتها بينفذوا طلبات مورجان وبياخد قارب صغير وبيكون معاه هيليمبو وبيمشوا من المكان. لكن قوات البحريه بتكون هتطلق عليه طلقه من المدفع، ولكن كوبي بيقف قدام المدفع وبيقول لهم لو اطلقتم صاحبي هيليمبو هيموت فانا كمان هموت معاه، لكن ادوني فرصه وانا هوقفه بنفسي. وبيرمي نفسه في الميه وبيروح يجري ورا القارب بتاع مورجان وهيليمبو. وفي الوقت ده غارب القبضه بيصحى، ووسط ما هو لسه بيفوق من النوم بيروح كسر المدفع وبيكون مش فاكر اي حاجه من اللي حصلت، وحتى بيكون مش عارف انه مصاب. هو الراجل ده مجنون ولا ايه؟ المهم بقى ان في الوقت ده بيكون مورجان عاوز هيليمبو يساعده في قياده المركب، ولكن هيليمبو بيرفض وبيقول له انا مش هساعد شرير زيك. وبيقعد مورجان يضرب في ابنه لحد لما كوبي بيلحق القارب وبيحاول ان يساعد هيليمبو، والاثنين بيحاولوا انهم يوقفوا مورجان ولكن من غير اي فايده، وبيكون هيقتلهم. ولكن في اخر ثانيه بيقول انا مش هقتل عيال صغيره زيكم وبيرميهم في البحر. فبيرجعوا من تاني على سفينه البحريه وبيكون الكل مش طايقهم وعاوزين يطردوهم مدى الحياه. لكن ساعتها غارب القبضه بيقول لهم الاثنين دول هيفضلوا شغالين واخدهم معايا على مقر البحريه كمان. وبعد كده بنرجع من تاني لطاقم قبعه القش وبيكونوا لسه في طريقهم لجزيره الحديقه الصغيره وبيكونوا عايشين حياتهم بشكل عادي، يعني سانجي بيطبخ ونامي بتشوف الطريق للجزيره ولوفي خرب الدنيا وهكذا، لحد لما بيجي ليهم الطار اللي بيكون معاه الجرايد وهو بتاخد نامي منه الجرايد ولكن بتقرا خبر بيخليها تتوتر. ولكن ساعتها بيبص لوفي هو كمان في الجرايد وبيلاقي صوره لكوبي وهو حاضن هيليمبو، وبتبتدي نامي تقرا ليه الخبر اللي مكتوب عن كوبي، وبيكون الخبر بيتكلم عن الحادثه اللي حصلت من فتره بتاعه مورجان وهروبه وانهم حاولوا يوقفوه وانه رايح على المقر بتاع قياده القوات البحريه. فبيفرح لوفي قوي وبيقول يعني كوبي بقى هو كمان في الخط العظيم، وده لان المقر ده موجود في الخط العظيم. المهم بنرجع لكوبي وهيليمبو واللي بيكونوا في المقر ولكنهم بيكونوا خايفين شويه لما بيشوفوا القوات وهي بتتدرب، ولكن كوبي بيستجمع شجاعته وبيقول انا مش ههرب تاني. وبيجي غارب القبضه وبيشوفهم وبيقولوا ليه احنا هننفذ اي اوامر ولكن احنا عاوزين نبقى اقوى، فبيوافق على ان يديهم فرصه وبعد كده بيسيبهم وبيمشوا بيخلي واحد من رجالته يراقبهم وبيروحوا
بيصحوا بالليل علشان يناموا، ولكن هيلمبو بيقول انا هروح اتمرن وابقى اقوى، احنا عمرنا ما هنوصل لحاجه بمجرد الشغل العبيط ده. ولكن في الاول كوبي بيكون معارض الفكره، وده لانه شايف انها جنون لانهم طول اليوم الصبح شغالين وبالليل محتاجين يرتاحوا. ولكن هيلمبو مش بيهتم وبيكون رايح يتمرن لان عاوز يبقى اقوى وعنده مكانه عاليه في البحريه وعاوز يرجع تاني للمستوى اللي كان عايش فيه. فكوبي هو كمان بيتحمس وبيقرر انه يتمرن معاه، وفعلا بيفضلوا فتره كل يوم الصبح يشتغلوا وبالليل يتمرنوا وهكذا، لحد لما في يوم من الايام بيسمعوا شويه من الجنود وهم بيتكلموا عن لوفي وانه لازم يتعدم. ولكن ساعتها كوبي بيكون متضايق وبيقول انا مش عاوز صاحبي يموت. بس غارب القبضه بيكون قريب منهم وبيسمع كل حاجه وبياخدهم بعيد وبيقول لهم انا ما ينفعش اخلي حد في البحريه يكون من اصدقاء القراصنه، ولكن لو اثبتوا الجداره بتاعتكم ممكن اخليكم زي ما انتم في قوات البحريه. وساعتها بيستعدوا للقتال وبتبتدي معركه بينهم وما بين غارب القبضه وبيحاولوا يضربوه، ولكن بيكون اقوى منهم وبيوقعهم على الارض بضربه واحده بس هم مش بيستسلموا وبيقوموا من تاني وبيسددوا ليه بالفعل ضربه، ولكن للاسف بتكون ضعيفه جدا ومش بتاثر فيه. وبعد معركه طويله جدا هم بيكونوا خلاص مصابين في كل حته في جسمهم، ولكنهم مش بيستسلموا وبيسددوا ضربه اخيره لغرب القبضه، ولكن برضه مش بتاثر فيه. بس اخيرا بيعترف بيهم وبيقول لهم انهم عندهم عزيمه مش عند اي حد تاني، ولكن لسه ضعفاء وعلشان يبقوا من قوات البحريه لازم يبقوا اقوى، وعلشان كده هيبقوا تحت تمارين قاسيه لفتره طويله لحد لما يجي اليوم انهم يبقوا اقوياء فيه. وكمان بيقول لهم انه هيعمل نفسه من بنها ومش هيجيب سيره موضوع لوفي لحد، ولكن لازم الموضوع ده يفضل سر للابد. وبعدها فعلا بيبتدوا التدريبات قاسيه جدا، وبنرجع من تاني لطاقم قبعه القش اللي بيكون لسه في رحلته، وبالفعل بيكونوا قريبين من الجزيره وابتدوا يشوفوها، وبكده يبقوا خلاص وصلوا لتاني جزيره ليهم في الرحله بتاعتهم في الخط العظيم. وفي الوقت ده بنروح وبنشوف السيد 3 واللي بيبقى من اتباع كروكودايل، وبيكون جاي له رساله من كروكودايل شخصيا وبيكلموا فيها عن هزيمه السيد 5 على يد لوفي واللي معاه، وبيقول له لازم ياخد باله ويخلص على لوفي واللي معاه. لكن السيد 3 بيكون متكبر جدا وشايف ان السيد 5 ده ضعيف ومالوش لازمه وانه مجرد شخص معاه فاكهه شيطان ويا ريت عارف يستخدمها ازاي اصلا. وبنرجع من تاني لطاقم قبعه القش اللي بيكون خلاص دخل في الجزيره وعاوزين يشوفوا حته يحطوا السفينه فيها، ولكن فيفي بتبقى قلقانه قوي وخصوصا بعد كلام سانداي عن الجزيره دي والطريق بتاعهم. والجزيره دي بيبقى شكلها غريب لانها بتبقى غابه بشكل كامل وفيها اشجار ونباتات نامي اول مره تشوفها، وبتقول انها مش موجوده في ولا موسوعه من اللي قريتهم. المهم بقى انهم بيكملوا في طريقهم وهم حذرين من اللي ممكن يحصل، ولكن فجاه بيجي طائر وبيكون عاوز يصطاد سانجي، ولكن سانجي بيفلت منه في اخر لحظه. وبعد كده بيشوفوا نمر كبير قوي بيكون بيراقب السفينه وبيطلع ليهم وبيكون شكله مرعب، ولكن بيموت على الفور، وده لانه بيكون مصاب اصابات بليغه. وطبعا الكل بيخاف بعد كل اللي حصل ده. ونامي بتقول احنا لازم نقعد على الجزيره دي شويه لحد لما البوصله تشحن وتورينا الطريق بتاع الجزيره الجايه ونطلع نجري من هنا بسرعه. وبترسي السفينه وبتكون نامي عاوزاهم يفضلوا قاعدين جنب السفينه كده لحد لما يجي الوقت المناسب ويمشوا، ولكن لوفي كان ليه راي اخر لانه كان متحمس قوي فبيستعد وبيروح علشان يستكشف الجزيره. ففيفي هي كمان بتتحمس وبتروح معاه، وساعتها زورو بيقول انا كمان زهقان هطلع بره استكشف، لكن سانجي بيقول له شوف لنا معاك اي مخلوق ممكن ناكله اقتله وهاته معاك. وساعتها بيوافق زورو، ولكن بيقعد يستفز سانجي بالكلام واصطاد حاجه انت عمرك ما هتعرف تجيبها. وبيتعصب سانجي وبيطلع هو كمان علشان يتحدى زورو ويشوفوا مين هيصطاد مخلوق اكبر. ومش بيفضل في السفينه غير نامي ويوسف، وفجاه نامي بتقول انا فاكره كان عندي كتاب بيتكلم عن الجزيره دي، وبتطلع تجري تبحث عنه. وفي الوقت ده بيكون بقيه اعضاء الطاقم على الجزيره عمالين يشوفوا مخلوقات غريبه زي مثلا سانجي اللي بيتم مطاردته من ديناصور مفترس، وفي الاخر بتقوم بينهم معركه بيكسب فيها سانجي. ونفس الكلام حصل مع زورو ولكنه بيعمل من الديناصور شاورما حرفيا. وبرضه لوفي وفيفي بيشوفوا ديناصور من اللي رقبتهم طويله قوي، وساعتها فيفي بتكتشف سبب وجود الديناصورات هنا، وبتقول الجزر هنا في الخط العظيم تعتبر منعزله عن بعض، وده لان كل واحد فيهم بعيد عن التاني ومن الصعب الوصول ليهم ومفيش ما بينهم تبادل تجاري ولا رحلات حتى. فاللي حصل ان كل جزيره بقى ليها طابع خاص بيها، يعني جزر متطوره جدا وتحس انها جايه من المستقبل، وجزر عاديه زي مثلا الجزيره اللي كانوا فيها قبل دي، وجزر تانية تحس ان الزمن وقف فيها زي الجزيره اللي هم فيها دلوقتي، وده لان الجزيره دي لسه عايشه في عصر الديناصورات. وبنرجع من تاني لنامي ويوسف واللي بتلاقي الكتاب وبتكون لسه هتقول لي يوسف في كارثه كبيره على الجزيره، ولكنها مش بتلحق، وده لان في مخلوق ضخم ومرعب بيظهر من الغابه وبتبقى مرعوبه قوي وبتصرخ من الرعب. وساعتها سانجي بيسمع صوت الصرخه دي والعملاق بيفضل يكسر في الشجر لحد لما بيوصل للسفينه، وطبعا هم بيكونوا مرعوبين، ولكن اول لما بيقرب منهم بيقول لهم ما عندكمش حاجه تتشرب. وساعتها وهو بيتكلم بيجي ديناصور يعضه من ظهره، ولكن العملاق ده مش بيخاف منه وبيروح مطلع سلاح وبيقطع راس الديناصور بكل سهوله. وبعد كده بيعرف نفسه وبيقول انا اسمي بروغي. وطبعا نامي
نامي ويوسف بيشوفوا المنظر ده بيعملوا نفسهم ميتين من الرعب. المهم بنرجع تاني للوفي اللي كان على راس الديناصور الطويل ولكنه بيضربه بالغلط، فالديناصور بيصرخ وبينده بقيه قبيلته وبييجوا كلهم يقتلوا لوفي، ولوفي بيكون فاكر انهم بيلعبوا معاه ومستمتع بالموضوع على الاخر. وطبعا فيفي بتكون بتولع تحت وخايفه عليه لحد ما في واحد من الديناصورات بيقدر ان يبلع لوفي، ولكن فجاه بيظهر عملاق وبيقطع رقبه الديناصور وبيحرر لوفي. ولكن ده مش بروغي اللي احنا شفناه، ده عملاق تاني وبيمسك لوفي في ايده وبيعرف نفسه وبيقول له انا عملاق واسمي دوري وانا محارب. وبتكون فيفي خايفه وعاوزه تهرب من دوري، ولكن لوفي بيقول له اهلا بيك انا اسمي لوفي وانا قرصان ودي صاحبتي فيفي. طبعا زي ما انتم شايفين ردة فعل فيفي وكانت عاوزه تولع في لوفي. المهم بقى بنرجع من تاني لنامي ويوسف اللي بيكونوا مع بروغي اللي بيكون اخدهم للبيت بتاعه اللي عباره عن كهف وبيكون فاكرهم نايمين، وبيكون الكهف مليان جماجم وهو بيكون بيشوي لحمه الديناصور اللي كان قتله عشان ياكلوها سوا. وطبعا نامي ويوسف بيكونوا خايفين فبيغفلوا بروغي وبيطلعوا يهربوا من المكان بسرعه وبيدخلوا في الغابه، ولكن بيطلع عليهم ساعتها نمر وبيكون جعان وعاوز ياكلهم وبيطلعوا يهربوا منه، ولكن بيلاقوا قدامهم ديناصور فبقى الديناصور يجري وراهم والنمر كمان بيجري وراهم فبيهربوا من الديناصور. فلما بيهربوا من الديناصور بيلاقوا بروغي قدامهم تاني وبيكونوا خايفين طبعا، وساعتها بروغي بياخدهم علشان ياكلوا معاه، ولكنهم بيكونوا خايفين وبيكونوا فاكرين ان بياكلهم علشان يتخنوا وبعدين هو اللي ياكلهم، وبيقرروا يصوموا لحد لما البوصله تتشحن ويهربوا من هنا. لكن ساعتها نامي بتسال وبتقول ما تعرفش البوصله ممكن تاخد قد ايه على ما تشحن، فبيقول لها في حدود سنه تقريبا. فساعتها طبعا بيكونوا مش مصدقين انهم لازم يقعدوا على الجزيره دي سنه كامله. نرجع بقى من تاني لوفي اللي بيكون قاعد بيهزر وبياكل مع دوري وبيساله ليه هو عايش لوحده، فبيقول له في الحقيقه انا جزء من قريه ولكن القريه دي في مكان ما في الخط العظيم انا مش عارفه. المهم انه كان جزء من محاربين القريه دي، وفي يوم من الايام دخلت القريه دي في حرب ضد قريه تانية، وساعتها القريتين كانوا متعادلين، فساعتها بيعملوا طقس ما عندهم وهو انهم بيحطوا محارب من كل قريه في جزيره ما والكسبان هو اللي يطلع على قيد الحياه. وتم اختيار دوري وغالبا كده المحارب التاني زي ما انتم متوقعين هو بروغي، والمفروض انهم يحاربوا بعض، ولكن الى الان وبعد مرور اكتر من 100 سنه محدش فيهم حارب التاني. وبيقولوا ورانا ايه يعني لسه العمر قدامنا طويل، وده لان عمر العمالقه ممكن يبقى اكتر من عمر البشر العاديين ب3 اضعاف. وفي وسطهم هم بيتكلموا فجاه في بركان بيصور، وساعتها بروغي ودوري قاموا من مكانهم وبيقولوا احنا عندنا معركه لازم ناخدها، والاتنين بيجروا ورا بعض وبتقوم ما بينهم معركه. لكن في الوقت ده بنشوف السيد 5 وفالنتاين من تاني اللي بيكون على جزيره الحديقه الصغيره وبيدخلوا مبنى، والمبنى ده بيكون المقر الخاص بالسيد 3 وبيتكلموا مع بعض عن مهمه القضاء على لوفي. ولكن السيد 3 بيقول لهم في مهمه اهم دلوقتي وهي القضاء على 2 من العمالقه اسمهم دوري وبروغي، وده لان كل واحد فيهم كان على راسه 100 مليون بري واختفوا لفتره، ولكن احنا اخيرا لقيناهم اهو. نرجع من تاني للمعركه بين دوري وبروغي اللي بتبقى معركه حاميه ومولعه وضرباتهم لوحدها قادره على تدمير المكان من حواليهم. من الاخر بتبقى معركه تكسير عظم مش هيطلع منها غير شخص واحد منتصر والتاني هيبقى ميت، والمعركه بتبقى متعادله والاتنين بيحاربوا بعض وبيضربوا بعض وبيصدوا الضربات، مفيش حد متفوق على التاني. فنامي بتبقى شايفه انها فرصه ممتازه للهروب، ولكن يوسف بيرفض الهروب وبيبقى عاوز يقعد يتفرج على المعركه دي، وبيقول المعركه دي بين 2 رجاله حقيقيين وهم شجعان وبيحاربوا لاخر نفس حتى لو ده كان معناه موتهم، وانا لازم اتفرج عليهم واتعلم منهم. المهم ان المعركه بينهم بتكمل ولكن بتنتهي بالتعادل، والاتنين بيكونوا مش قادرين يكملوا المعركه، وبنكتشف ان في الحقيقه دي مش اول معركه بينهم، ولكن خلال ال100 سنه كل شويه كانوا بيتحاربوا مع بعض ولكن من غير اي فايده، وده لانهم اتعادلوا في 73466 معركه. وبعد كده بيقعوا على الارض وبيكونوا مش قادرين يتحركوا وبيقعدوا يضحكوا مع بعض. وبعد كده بيقعد لوفي وفيفي يتكلموا مع دوري من تاني، وفيفي بتسال دوري وبتقول له فعلا هنحتاج سنه علشان البوصله تتشحن، فبيقول لها غالبا لان معظم البشر اللي جم هنا ماتوا لانهم حاربونا لانهم كانوا فاكريننا اشرار، او ماتوا على ايد الديناصورات، او ماتوا من الجوع والعطش. فبتبتدي فيفي تبكي وبتقول خلال سنه انا مش عارفه هنجو ولا لا، وده غير كمان ان وطني ممكن يتدمر. ولوفي بيسال دوري لو في اي حل تاني، فبيقول له انا معايا بوصله دائمه بتشير على موقع موطني الاصلي اللي اسمه الباف، وممكن تروحوا على هناك ومن هناك تعرفوا طريقكم هيكون ازاي. لكن فيفي بتبقى شايفه ان دي فكره غبيه لان كده ممكن يكونوا بيبعدوا اكتر عن المملكه بتاعتها. وفي وسط ما هم قاعدين بيتكلموا بيكون دوري بيشرب شويه من المشروبات بتاعه طاقم قبعه القش، ولكن فجاه المشروب بينفجر في وشه وكان هيقتله. ولوفي وفيفي بيكونوا مش فاهمين ايه اللي حصل وبيكونوا فاكرين السبب في كده هو بروغي، ولكن دوري لما بيفوق من الضربه بيكون متعصب بشده وعاوز يقتلهم لانه فاكرهم انهم السبب في الانفجار ده وانهم بيحاولوا يقتلوه وبيحاول ان يقتلهم. وبتبقى فيفي عايزه انهم يهربوا، ولكن لوفي بيقول الهروب من شخص بالحجم ده ملوش فايده، ومن الواضح ان مش هيقتنع بكلامي مهما قلت، علشان كده
كده مفيش حل تاني غير القتال، لكن فيفي بتحاول توقفهم بس من غير اي فايده، وبتبتدي المعركه بينهم، وبيكون دوري مصاب بشده من داخل جسمه بسبب ان جزء من المشروب اللي شربه انفجر جوه جسمه، وده مسبب ليه اصابات داخليه، وبقى كل لما بيقاتل لوفي بينزف، ولكنه مش بيستسلم وبيكون هدفه هو قتل لوفي مهما كلف الامر. ولوفي لما بيدرك انه مش هيوقف ابدا بيقرر انه يستخدم عليه ضربه الصاروخ وبيضربه في بطنه وبيوقعه على الارض، ولكن قبل ما بيقع دوري بيقول عليا وعلى اعدائي وبيدوس على لوفي، ولكنه بيقع على الارض بشكل كامل ورجليه بتبعد عن لوفي، وساعتها لوفي بيقدر يقوم من على الارض، ولكن بيكون متعصب بشده وبيقول انا لازم اعرف مين اللي عمل كده، لان اكيد العملاق التاني مش هو السبب ولا حتى اصحابي هم السبب، وده معناه ان في شخص تاني معانا على الجزيره. وفي الوقت ده بنرجع للسيد 3 وبنعرف ان خطته هي انه يصيب دوري بحيث ان يجي بروغي ويقتله، ويبقى كده خلصوا من اول عملاق والتاني يتصرفوا معاه. وبتكون استراتيجيه السيد 3 في القتال هي المكر والخبث، بحيث ان بيوقع بين الناس وبعضها ويخليهم يخلصوا على بعض من غير ما هو يتدخل. وفي الوقت ده البركان بيصور من تاني وبيقعد ينفجر، فبيقوم بروغي بسرعه علشان يروح يحارب من تاني، ولكن نامي ويوسف بيحاولوا يوقفوه وبيقولوا ليه انت لسه مصاب هتروح ازاي دلوقتي، لكنه بيرفض وبيقول انا هروح يعني هروح، ده عهد بيني وبين دوري. وساعتها دوري هو كمان بيفوق وبيحاول يقوم علشان يحارب بروغي، وكل ده في وسط ذهول من لوفي وفيفي. ومن الواضح ان الاتنين دول من اكتر المحاربين اللي كلمه الاستسلام مش في قاموسهم، دول بيحاربوا حرفيا لحد اخر نفس. المهم انهم الاتنين بيتجهوا ناحيه المكان اللي بيحاربوا فيه بعض، وبيحاول لوفي يوقف دوري ولكن من غير فايده، واخر ما دوري بيزهق بيمسك صخره كبيره وبيحطها فوق لوفي علشان يمنعه من يجري وراه، وبيكون لوفي متعصب وبيحاول انه يطلع باي شكل من تحت الصخره دي علشان يعرف ان يساعد دوري يوقفه عند حده، وبيروحوا فعلا وبيبتدوا القتال سوا. ولكن في الوقت ده بروغي بيحس ان في حاجه غلط في دوري وانه اضعف من العادي وابطا، ولكن مع ذلك بيكملوا القتال زي ما هم متفقين. ولوفي بيحاول انه يقوم ولكن من غير فايده، وبتبقى فيفي مستغربه ازاي ده شخص على راسه 30 مليون لانه المفروض يكون شرير، وكمان هو ليه عاوز ينقذ حد هو لسه شايفه من ساعات. وفي الوقت ده الطائر اللي كان مع فيفي بيهرب من المكان اللي هي فيه وبيبقى في الغابه لوحده لحد لما السيد 5 بيلاقيه وبيقول له انا عايزك تعمل لي حاجه ليا كده. وبعد كده بنشوف زورو واللي فجاه وهو ماشي في الغابه وبيجر الفريسه بتاعته اللي اصطادها بيشوف قدامه نامي، ولكن بتكون غريبه قوي وكانها شخص غير اللي هو عارفه. وبعدها بنشوف نامي اللي بتكون بتجري هي ويوسف من ديناصورات، ولكن يوسف بيكون سريع جدا وبيسبقها، لكن نامي بتلاقي فجاه لوفي قدامها ولكن برضه بيكون شكله غريب عن العادي. وفجاه بيظهر السيد 3 وبتاعت نامي تصرخ وبيكون يوسف بعد عنها، فساعتها بيخاف وبيكون فاكر ان في ديناصور اكلها ولا حاجه، فبيطلع يجري وبيدور على لوفي لحد لما بيلاقيه وبيشرح ليه اللي حصل، ولكن فيفي بتقول له مفيش ديناصور اكلها ولا حاجه، ولكن من الواضح ان عصابه كروكودايل هي اللي هنا وبتسعى ورانا، اذا كان انا لان انا الاميره او هم لان على راسهم كلهم جوائز، وطبعا ما اهتموش بيك يا يوسف لان مفيش جايزه على راسه. وبكده تتضح الامور بالنسبه ليهم كلهم، وده يفسر سبب المتفجرات في شراب دوري وسبب اللي حصل لزورو ونامي. لكن في وسط ما هم بيتكلموا فجاه بيشوفوا نافوره من الدماء قدامهم، وده بيكون بسبب اصابه دوري على ايد بروغي. واخيرا بعد 100 سنه من القتال في شخص فيه منتصر، واللي انتصر طبعا هو بروغي، وده بسبب الاصابه والنزيف الداخلي اللي كان عند دوري بسبب المتفجرات اللي كانت جوه الشراب. واول لما لوفي بيشوف اللي حصل بيقعد يصرخ ويخبط راسه في الارض وبيكون متعصب بشده لانه ما عرفش ينقذ دوري. وفي الوقت ده بروغي بيكون مبسوط انه انتصر بعد 100 سنه وقتالات لا تعد ولا تحصى، ولكن في نفس الوقت حزين على فراق دوري. لكن في الوقت ده بيحصل ما هو غير متوقع، وبيظهر السيد 3 وبيتكلم مع بروغي بيقول له انا اسمي السيد 3 والبنت الصغيره دي تبقى مساعدتي واسمها جولدن ويك، واحنا هنا عشان نقبض عليك، او بمعنى صح احنا قبضنا عليك. وبنشوف رجلين بروغي وهي متثبته في الارض بماده اشبه بالشمع، ومن الواضح انها من فعل السيد 3. نرجع من تاني لوفي واللي معاه واللي بيكون وصل ليهم ان السيد 5 ومعاه فالنتاين بيكونوا عرفوا طريقهم بسبب طائر فيفي اللي اسمه كارو، وده لانهم فضلوا يعذبوا فيه على امل انه يصرخ وينادي فيفي ولكنه رفض، ولكنهم في الاخر برضه عرفوا مكان فيفي ولوفي. وساعتها بتبتدي معركه بين فيفي بمساعده يوسف ضد السيد 5 وفالنتاين، ولكن طبعا هم بيكونوا اقوى منهم بمراحل. والسيد 5 بيمسك فيفي وبيقول لها ما تخافيش مش هقتلك بسبب اوامر من السيد 3 لان عايزك على قيد الحياه. وساعتها هي بتتصدم لانها ما كانتش متخيله ان السيد 3 هو كمان هنا، وبتقول مش معقول ان السيد 3 صاحب فاكهه الشمع موجود على الجزيره هو كمان. ودلوقتي ده يفسر الماده الشمعيه اللي كانت على رجل بروغي بسبب قدرات السيد 3، وببساطه قدرته هي ان يقدر يفرز كميات الشمع اللي هو عاوزها من جسمه بكل سهوله. وفي الوقت ده بيفضل السيد 5 يفجر في لوفي ويوسف وكارو، وبيكونوا كلهم فقدوا الوعي الا لوفي اللي بيفضل يستفز في السيد 5، فبيتعصب السيد 5 بشده وبيفضل يطلق طلقات متفجره على لوفي لحد لما بيخليه يفقد الوعي. وبعد كده بيمسكوا فيفي وبيروحوا بيها على السيد 3 اللي بيكون قادر انه يوقع بروغي على الارض، وبيكون محوطه بالشمع من
من كل مكان. وبنكتشف ان الشمع بتاع السيد 3 بعد ما بينشف بيكون اصلب من الحديد، فده يفصل ليه بروغي بالرغم كل قوته مش قادر يحرر نفسه. وساعتها بيجيبوا ليه كمان فيفي واللي بيقيدها هي كمان بالشمع بتاعه، وكمان بيجيبوا ليه زورو ونامي اللي كانوا قبضوا عليهم من قبل كده وبيكونوا مقيدين. وساعتها بيبتدي السيد 3 يعمل مبنى ضخم جدا باستخدام الشمع بتاعه، وساعتها بيظهر لينا مقدار قوته الحقيقيه. المهم بقى ان زورو ونامي اول لما بيشوفوا فيفي بيستغربوا ايه اللي جابها هنا، مش المفروض انها مع لوفي؟ ولكن ساعتها السيد 5 بيقول لهم انا خلصت عليه بايديا دول. وزورو بيقعد يتريق عليه لما بيسمع الكلام اللي هو بيقوله، وبيحط نامي وزورو وفيفي على المبنى الغريب ده اللي اتعمل من الشمع بتاع السيد 3. والمبنى بيكون صلب جدا وبيحاول زورو ان يكسره بسيفه ولكن من غير اي فايده. وساعتها المبنى بيفضل يلف، وبنكتشف الخطه الحقيقيه بتاعه السيد 3. المبنى طول ما هو بيلف هيفضل ينزل عليهم امطار من جزيئات الشمع الصغيره، وهي تتراكم على جسمهم لحد لما يتحولوا لتماثيل شمعيه. وبيفضل السيد 3 يحفل عليهم ويتريق عليهم وانهم ازاي اغبياء، وبيقعد يتريق على بروغي برضه، وده لانه السبب في موت صديقه دوري بشكل غير مباشر، لان في الحقيقه المشروبات اللي شبه دوري وسببت ليه الاصابات كانت مشروبات بروغي اداها هديه لدوري. ولما بيعرف بروغي الحقيقه الكامله بيتعصب بشده وبيقول انا لازم انتقم لصديقي اللي مات غدر، وبيقدر ان يستجمع كل قوته وبيدمر الشمع اللي كان فوق جسمه ومقيده. ولكن اول لما بيقوم بيبتدي يتعرض لسلسله من الانفجارات العنيفه اللي بتبقى بفعل السيد 5، وبيقع بروغي على الارض من تاني وبيكون بيحاول يقوم، ولكن السيد 3 بيزهق منه فبيقيده من تاني، ولكن المره دي بشكل اكبر من الاول. ومش بيكتفي بانه يقيده وبس، لا ده كمان بيعمل مسامير كبيره من الشمع وبيحط مسمار في كل طرف من اطرافه الاربعه، وبيقعد بروغي يصرخ من الالم. وبتبتدي جزيئات الشمع الصغيره انها تتراكم على اجسامهم كلهم، وبتبتدي اجزاء من اجسامهم تتجمد، واعضائهم الداخليه هي كمان بتتاثر، وبتقل قدرتهم على التنفس. لكن زورو مش بيستسلم وبيقول انا هقدر احرر نفسي دلوقتي، وانت كمان يا بروغي انا شايف انك تقدر تحرر نفسك. وبيفضل زورو يشجع فيه، وبيكون الكل شايف زورو مجنون، لكن بروغي فعلا بيقدر انه يتحرك ويكسر جزء من الشمع ده. بس في نفس الوقت ده بيكون كارو بيحاول يحرر لوفي، وبيفضل يحفر في الارض من حوالين لوفي، وده لانها بقت اضعف بسبب انفجارات السيد 5. وفعلا بينجح في تحريره، وبيتحرك لوفي ويوسف وكارو على مكان بقيه اعضاء الطاقم، وفعلا بيوصلوا في الوقت المناسب. وبيكون السيد 3 بيستخف بلوفي ومش مصدق ان ده عليه واحده من اعلى الجوائز في الوقت الحالي، وبيستعد لوفي والسيد 3 للدخول في القتال. وفي الاول السيد 5 وفالنتين بيكونوا هم اللي عاوزين يخلصوا على لوفي، ولكن السيد 3 بيقول لهم لا ده شكله قوي ووراه سر، لان اول ما جه كل الناس اتشجعت وبقى عندهم حماس اكتر من الاول، فعلشان كده انا اللي هخلص عليه. وفعلا بيستعد السيد 3 لقتال لوفي، وبيبتدي يطلع شمع من ايده، وساعتها يوسف بيطلع هو وكارو يجروا، وبيستخبوا وسط الشجر، وبيهاجم السيد 3 على لوفي، وبيعرف انه يقيد رجليه، وبيقول لوفي الماده دي شكلها صلبه قوي اظن انها تنفع. ولكن ساعتها السيد 3 بيكون لسه عاوز يقيد ايدين لوفي، ولكن لوفي في الوقت ده بيتفادى الضربه وبيمد ايده وبيمسك في قرن الخوذه بتاعت بروغي، وبيفضل يلف بسرعه شديده وبيطلق نفسه وبيكسر المبنى الشمعي اللي كان فوق زورو ونامي وفيفي، وبكده هو وقف عمليه تحولهم لتماثيل شمعيه. بس بالرغم من كون جزء من المبنى ده اتحطم، ولكن برضه لسه بينزل عليهم جزيئات من الشمع وقربوا يتحولوا لتماثيل ومش عارفين يحرروا نفسهم، وزورو ما بقاش قادر يحرك ايده اصلا، وخلاص هم على حافه الموت، وبيطلبوا من لوفي ان ينقذهم. لكن السيد 3 بيقول انا هوقف الحقير ده، وساعتها يوسف بيطلق عليه طلقه متفجره، ولكن بيجي السيد 5 وبيبلع الطلقه دي وبتنفجر جوه جسمه، وطبعا مش بيتاثر بسبب الفاكهه اللي معاه. ولوفي في الوقت ده بيحاول ان يكسر ما تبقى من المبنى، ولكن السيد 3 بيحط حيطه صلبه قدامه فمش بيعرف يوصل للمبنى بضرباته. لكن لوفي مش بيستسلم وبيحاول تاني، وساعتها السيد 3 بيحاول ان يكلبش ايدين لوفي، ولكن الشمع بيجي في ايد واحده، وبيضحك لوفي بيقول انا بقى معايا مطرقه ادمر بيها المبنى ده، وبيحاول ان يسدد ضربه للمبنى، ولكن السيد 3 بيحط حيطه من تاني، وبيقدر لوفي المره دي ان يكسرها، وبيضرب السيد 3 وبيكون لسه هيروح ينقذهم، ولكن فجاه بيحصل حاجه غريبه، بيقول انا مش عاوز انقذكم، وبيقرر انه ما ينقذهمش، وده بيكون بسبب قدره جولدن ويك اللي اسمها فخ الالوان. وبيكون السبب في ده ان لوفي وقف على رسمه سوداء، والرسمه دي هي اللي بتفعل قدرات جولدن ويك، والقدره دي اسمها الخيانه السوداء، والقدره دي باختصار بتخلي الشخص اللي يلمس الرسمه دي يخون صحابه مهما حصل او مهما قالوا ليه. ولكن فيفي بتبقى فاهمه الفخ ده شغال ازاي، فبتتلاعب بدماغ لوفي لحد لما بيخرج من الرسمه وبيكون لسه ينقذهم، ولكن بيقعد يضحك، وده بسبب رسمه تانية رسمتها جولدن ويك على ظهر لوفي، والفخ ده بيكون اسمه الضحك الاصفر، وبيكون لوفي عمال يضحك ومش عارف يقاوم الضحك ولا عارف يعمل حاجه تانية. وفي الوقت ده بيكون السيد 5 وفالنتين قدروا يقفشوا يوسف وكارو وابتدوا يجروا وراهم، ولكن يوسف وكارو كانوا سريعين جدا، وبالغلط وسط ما هم بيجروا بيخبطوا في لوفي فبيعلى الارض. فالرسمه بتاعت جولدن
ويك بتبوظ، وساعتها بيتحرر لوفي من تأثير الرسمة، وبيحاول لوفي انه يضرب جولدن ويك، ولكن ساعتها بتستخدم فخ تاني وهو الفخ الاحمر المعروف بس مصارعة السيران، والفخ ده بيخلي الشخص المقصود بالتعويذة دي اي هجمة عاوز يعملها على اي شخص جنبه في الاخر تفشل، ويروح يضرب الفخ ده، وبعدها بتستخدم جولدن ويك عليه الفخ الاخضر الساكن، وده بيخلي لوفي هادي وحاجة كيوت اخر حاجة، ومش عاوز يهاجم ولا يعمل اي حاجة، وبيقعد يشرب معاه شاي. المهم نرجع من تاني ليوسف اللي بيكون لسه بيجري من السيد 5 وبيكون سريع جدا واسرع من السيد 5. فساعتها السيد 5 بيقرر يستخدم سلاحه السري وهو مسدس اقوى من المسدسات اللي موجوده في البحر الازرق الشرقي كله، وبيكون عاوز يخلص بيه على يوسف، لكن يوسف بيقرر ان يرجع من تاني لوفي وبقيه الطاقم علشان ينقذهم، وفعلا بيوصل لهناك، ولكن بيتصدم لما بيلاقي قدامه زورو ونامي وفيفي كمان متجمدين بشكل كامل، ولوفي قاعد بيحاول انه يقاوم الفخ ولكن من غير اي فايده وعمال يشرب في الشاي. وساعتها بيطلق يوسف على لوفي طلقه من الحمض، وفي نفس الوقت ده بتولع لما بتصيب العدو، وفعلا بتولع في لوفي، وبيكون يوسف بيعمل كل ده علشان يشيل الرسمه من على ظهر لوفي. بس في الوقت ده بيكون جاهز السيد 5 ومعاه فالنتاين، وبيستخدم المسدس بتاعه على يوسف وكايرو وبيصيبهم، وبيكون الانفجار قوي قوي وبيعلو الارض من شده الانفجار. وفي الوقت ده بيصحى لوفي واخيرا من الوهم اللي كان فيه، وبيبقى متعصب بشده وبيقول انا هنقذ كل اصحابي ومش هخلي حد فيهم يموت، ولكن للاسف بيكون كلهم اتحولوا بالكامل لشمع، والسيد 5 بيقول له في حاله ان جولدن ويك رمت عليهم الفخ بتاعها هيبقوا دمى شمعيه للابد، لكن لوفي بيقول انا مش هسمح بده. بس في الوقت ده بيحصل ما هو غير متوقع، السيد 3 بيفوق من تاني وبيغطي كل جسمه بالشمع وبيعمل حاجه اشبه ببدله حربيه وبيخليها تحوط جسمه، وبيكون بيستعد لقتل لوفي. بس في وسط ما كل ده بيحصل في سؤال مهم جدا لازم نطرحه، هو فين سانجي؟ في الحقيقه بقى هو كان لسه بيصطاد ورجع السفينه واستغرب ان مفيش حد، فطلع يبحث عنهم، وساعتها لقى المقر السري بتاع السيد 3 وابتدى يحس ان في حاجه غلط، فكمل بحث عنهم. نرجع من تاني للسيد 3 اللي بيطلب من جولدن ويك انها تعمل عليه تعويذه بالالوان تخليه اقوى، وفعلا بتعملها، وبتبتدي معركه بينه وبين لوفي، وبتبقى قدرات السيد 3 الهجوميه بقت اقوى بمراحل بسبب الاله دي، وبيحاول لوفي انه يضرب ولكن بسبب الدرع بتكون كل الضربات ملهاش اي لازمه، وده لانه صلب جدا. وفي الوقت ده يوسف بيدرك حاجه، ان ده في الاول والاخر شمع، ومهما كان صلب فنقطه ضعف الشمع انه بيسيح، فبيقول للوفي حقيقه ان الشمع ده كله نقطه ضعف النار وانهم ممكن يحرروا اصحابهم، لكن السيد 3 بيضحك وبيقول مش هتلحقوا، فاضل اقل من 30 ثانيه ويموتوا كلهم. بس يوسف بيقول مش مهم انا هنقذهم دلوقتي حالا، وبيكون لسه يطلق عليهم طلقه تحررهم، ولكن السيد 5 بيطلق على يوسف طلقه من المسدس بتاعه بتكون قويه جدا وبيعي يوسف على الارض، ولكنه مش بيستسلم وبيطلع حبل وبيديه لكارو وبيقول له اطلع اجري، وبيفضل كارو يجري من السيد 5 وهو ماسك الحبل ده، وبيلف حوالين المبنى الشمعي المحتجز فيه زورو ونامي وفيفي، ولكن الحبل ده بيكون مش حبل عادي، لا ده بيكون حبل منقوع في زيت يخليه قابل للاشتعال. وساعتها بيطلب يوسف من لوفي انه يولع في الحبل ده، فلوفي بيقول له عيوني، وبيروح ماسك السيد 3 من شعره اللي بيكون فيه شعله فوقيه وبيولع بيه في الحبل، وساعتها بيحصل انفجار ضخم والمكان كله بيتحول لحريقه كبيره، والبدله بتاعت السيد 3 هي كمان بتسيح، وبيكون متعصب بشده بسبب اللي عمله لوفي ويوسف. وساعتها فالنتاين بتحول وزنها ل 10000 كيلو وبتكون عاوزه تقع على يوسف وتفطسه حرفيا، ولكن في اخر ثانيه بتتحرر نامي وفيفي من الشمع وبينقذوه، ولكن السيد 5 هو كمان بيجي وبيكون عاوز يهاجم يوسف، ولكن يوسف بيرمي عليه طلقه متفجره من تاني، ولكن السيد 5 بيبلعها وبيقول له كده كده مش هتاثر فيا، ولكن ده بيكون فخ من يوسف لان دي مش طلقه متفجره، دي طلقه ناريه، فلما بلعها ولعت فيه من جوه، ولكنه قدر يقاوم الالم ومسك يوسف وبيكون عاوز يفجره، ولكن زورو هو كمان بيتحرر وبيروح ناحيه يوسف وبيستخدم ضربه قاطع الغول على السيد 5، وبكده يبقوا خلصوا على السيد 5 كمان، وبيتحرر بروغي هو كمان وبيكون عايش وبيقول انا لازم اخلص على اللي قتلوا صاحبي. وفي الوقت ده بيكون السيد 3 هرب، ولكن لوفي وكارو بيطلعوا يجروا وراه لحد لما بيوصلوا لمكان فيه نسخ كتيره من السيد 3، ولكن لوفي بيقدر يحدد النسخه الصح وبيسدد ليها ضربه قاضيه وبيخلص عليه، وبرضه بتكون جولدن ويك موجوده فبيخلص عليها بالمره. لكن ده برضه يخلينا نسال سؤال مهم، هو فين سانجي؟ في الحقيقه هو لما دخل المقر بتاع السيد 3 لقى براد الشاي فقعد يشرب شاي ويتمزج، ولكن ساعتها ادرك ان اصحابه ممكن يكونوا في كارثه فطلع يلحقهم، لكن قبل ما يطلع كان المكان ده فيه تليفون، فالتليفون بيرن وسانجي رد عليه، والاتصال ده كان من كروكودايل شخصيا، وبيفضل سانجي يتكلم مع كروكودايل على انه السيد 3 وبياخد منه التعليمات الجديده، وده بعد ما سانجي قال له انه قدر يهزم طاقم قبعات القش كله بالكامل ويقتل فيفي كمان. فكروكودايل قال له انا عاوزك تروح انت وجولدن ويك على المملكه وتنفذ مهمتك، وبعد كده انا مش هكلمك في التليفون ولكن هنكمل كلامنا عن طريق الرسائل علشان البحريه ما تشكش في حاجه. وبيؤمر كروكودايل السيد 3 بانه يبتدي يتحرك، واول ما بيقفل معاه الخط بيروح
بيتكلم مع سانداي وبيطلب منها انها تتكلم مع السيد 2 وتخليه يعدي على السيد 3 يقتله الاول ويعدي هو على المملكه وينفذ المهمه. وبيكون كروكودايل عاوز يخلص على السيد 3 لانه شايف ان ملوش فايده دلوقتي. فاكرين بقى مش كان في طائر ومخلوق غريب كده رسمه لوفي واللي معاه قبل كده والرسمه دي راحت لكروكودايل؟ اهو المخلوقات دي بقى رجعت من تاني على مقر السيد 3 علشان يدوله بوصله دائمه بتشير على مكان مملكه الاباستا. ولكن اكتشفوا ان اللي هناك هو سانجي مش السيد 3، ولكن بيقدر سانجي ان يدخل معاهم في قتال وبيخلص عليهم وبياخد منهم البوصله. نرجع من تاني بقى لوفي وبقيه الطاقم اللي بيكونوا واقفين مع بروغي اللي بيكون حزين بشده على موت دوري وبيقعد يبكي بشده، وحرفيا ده مش مجرد بكاء عادي، دي بتبقى مطر. ولما قطرات البكاء دي بتنزل على دوري فجاه بنلاقيه بيصحى، وفي الحقيقه هو ما كانش مات ولا حاجه، وده بسبب السلاح بتاع بروغي اللي بقى تلم ومش بيعمل اصابات حرجه، وده لانه بيستخدمه من اكتر من 100 سنه. فبالتالي لما ضرب بيه دوري يا دوب اتصاب اصابه سطحيه وهو اغمى عليه من التعب والارهاق والاصابات الكتيره، فهم افتكروه مات. وساعتها الكل بيكون فرحان وبيقعدوا يحتفلوا، ولكن بيكونوا قلقانين ومش عارفين هيروحوا الاباستا ازاي. لكن في الوقت ده بيجي لهم سانجي وبيحكي لهم اللي حصل وبيوريهم البوصله الدائمه اللي بتشير لمملكه الاباستا، وساعتها كلهم بيفرحوا وبيودعوا بروغي ودوري وبيروحوا على السفينه بتاعتهم علشان ينطلقوا في طريقهم. ولكن ساعتها بروغي ودوري بيقوموا وبيقولوا احنا لازم نخلص على الوحش الكبير اللي في البحر الغربي. يا ترى قصدهم على ايه؟ المهم بقى بقيه الطاقم بيركب السفينه وبيبتدوا يبحروا في ناحيه مملكه الاباستا، ولكن هم لسه يطلعوا من حدود الجزيره بيلاقوا دوري وبروغي قدامهم وبيقولوا ليهم احنا هنا علشان نساعدكم، ومهما حصل امشوا في خط مستقيم انت هتكونوا في امان. وفجاه بيطلع قدام السفينه سمكه كبيره جدا وبتفتح بقها وبتكون هتبلع السفينه، والطاقم بيكون خايف، ولكن ساعتها بيفتكروا كلام دوري وبروغي وبيكملوا في طريقهم. وفي الوقت ده بيطلع بروغي ودوري اسلحتهم وبيشحنوها بكامل طاقتهم، لكن بتكون السفينه بالفعل جوه فم السمكه، لكن العملاقين مش بيهتموا وبيجمعوا كل قوتهم وبيسددوا ضربه قاطعه للسمكه وبيقدروا انهم يدمروها. وفي النهايه بتخرج ميري الذهبيه من فم السمكه بكل سهوله، وبكده يكمل ابطالنا رحلتهم الى مملكه الاباستا. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ وهل فعلا هيوصلوا بامان؟ ده اللي احنا هنعرفه ان شاء الله في الموسم الثالث من وان بيس.